الو، مرحبا. مرحبا، كيفك؟ شلونك اخوي؟ جميل. الحمد لله، اني زين، انت شلونك؟ الو. الو. الو اخوي، شلونك؟ نور. امرني اخوي. نور. ايه. شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ والله اني الحمد لله. انا ظالم، لا هيك بس احب اتعرف. ايه، اهلا وسهلا بيك اخوي. انا من العماره. على راسي، اخليك على راسي اخوي. الو، اقول وين رحت؟ الو. الو، وين رحت؟ ها؟ وين رحت؟ موجود موجود. شنو شو معي؟ صوتك اكو يمك ضجة، مو؟ الو. الو، وياك. انا وياك. من اهل العماره، من اهل تشرفت بيك اقول لك اخوي. انا من اهل العماره. تشرفت بيك. الشرف، الله يسلمك. ايه، انت مين؟ انا من اهل بغداد. الو. الو. اهلا وسهلا، انا اليوم بالكويت لان عندنا عمام هنا عندهم عرس. ايه، okay. ايه. وين، شلونكم، زينين؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ ايه، اريد اتعرف، صديقه من اهل بغداد. اه زين، فرصة سعيدة. الو. الو، فرصة سعيدة اقول. آه. الو الو. اقول لك اريد صديقه الو، تسمعيني؟ اي، دا اسمعك. تسمعيني هسه؟ اي، دا اسمعك. اذا اقول ما كان عندك مانع. لا، عادي عادي. ها؟ عادي اخويا، عادي. مشكورك، مشكور. اي والله انا حبيتك. تسلمي. صراحة دخلت بقلبي. إيه. انت. الله يسلمك. الله يسلمك. انت اكثر، انا بس قريت نور دخل القلب، دخلين مباشر للقلب. الله يسلمك. بصراحة اسألك شي بصراحة. شو اخبارك؟ انت طالبه؟ ها؟ ها؟ انت أقول لك. طالبه، موظفه؟ اني طالبة طالبة. ها؟ اني طالبة. ها. اي، اسألك بصراحة. ها. انت لما شفتني انا يا هيك مرحبا. اني كلية كلية ثاني كلية. ها؟ ثاني إيه. كلية. جيد، ان شاء الله أسألك. بالتوفيق. الله يسلمك، الله يوفقك. أسألك بصراحة، أريد مني من نور. جواب، قول أمرني. ها؟ أقول لك أريد أسألك بجواب، أريد أسألك ما تجاوبني يمنع. بصراحة. خدمت. خادم ربك. تفضلي. شكرا، تسلم، الله عليك. الو. أنت لما شفت أسلوبي حبيتني؟ ها؟ لما شفت أسلوبي حبيتني؟ اوه، شو راقي طبعا. ربي يسلمك، أنت حاليا خجلتني والله. اسلوبك راقي راقي، إيه. اسلوبك راقي فدوى ومنفتحه. لقلبك، هاي بوسة مني إلك. ورومانسيه، ها؟ هاي بوسة مني إلك، وأنت معطيني بوسة. اقول لك. قول. انا اعطيك بوسه، اعطيك بوسه من قلب خليجي. هاي فدوى لقلبك. اقول لك انت شو اسمك؟ أني اسمي نور عمر. اسمك نور؟ اي. إيه؟ نور. نور عمر، اقول لك نور. قول. انا اريد صداقه، كون نظل اصدقاء للابد، حتى من اجي بغداد كون اشوفك. فدوى لقلبك جاني فدوة. يصير؟ يصير، ليش ما يصير؟ okay، عادي. ها؟ اي، عادي يصير. الو. الو الو، وياك وياك. ايه، اقدر يعني من اجي بغداد؟ اي تقدر اخوي، انا اقول لك من اتشرف اجي فيك. بغداد اقدر اشوفك؟ اتشرف بيك، تقدر تشوف. اه. اي والله، اعطيني. تسلمين، الله يسلمك. اعطيني. مشكور. اقول اعطيني لك قبلة الصداقة، بوسة الصداقة. شو انا ما نور. ها؟ نور نور. امرني. انت شو يعني اخذت قلبي. الله يسلمك، اكو قناة على اليوتيوب، انت تعرف شنو حتى دقات قلبك. يما، انت دا تخجلني بهذا شلون؟ حكيك الرومانسي. لا، بالعكس. تسلم، ربي انت رائعه. الله يخليك، الله يوفقك، الله ها؟ يسلمك. اقول الله يسلمك، تسلم، اسلوبك كلش حلو. اسلوبك رهيب. اكو قناة تعرف شنو اليوتيوب؟ ها؟ تعرف شنو اليوتيوب؟ اليوتيوب؟ ايه. ها؟ تعرف شنو اليوتيوب؟ اليوتيوب؟ ايه. العفو، ما جا اعرف شلون، شو تقصدي؟ اقول لك تعرف اليوتيوب؟ الو. الو الو، وياك اني وياك. شنو هو؟ تعرف اليوتيوب؟ اليوتيوب؟ شنو شو اعرف؟ اليوتيوب؟ إي طبعا اعرفه. لا عاد انت راح تطلع علي يا غبي يا زمال يا خروف، انت راح تطلع على اليوتيوب. تمت الخرفنة بنجاح. يا شباب، كل مرة من يومكم like واشتراك و subscribe. وحبيبي اعذرنا ترى جاي نلطف الجو. الو، شو تحب تقول للمتابعين في القناة؟ okay يا طيب اخونا في امان الله. تبغى تحب المتابعين؟ يلا شباب، like، اشتراك، subscribe، بلش.